مدينة تارودانت عاصمة الدولة السعدية، تلك المدينة بأسوارها التاريخية تشهد على حقبة مهمة من تاريخ المغرب، لكن المدينة لا زالت تعاني من البؤس والتهميش، ولم يستطع من تعاقبوا على تدبير شؤونها إخراجها من العزلة خلال هذه الولاية والتي مرت منها 3 سنوات. ترأس مجلسها الجماعي أحد أبنائها رئيس حزب الأصالة والمعاصرة السابق ووزير العدل الحالي السيد عبد اللطيف وهبي. هذا الأخير وخلال أحد خرجاته الإعلامية وعن سؤال لصحفي حول ما قدم الحزب بصفته المشكل للأغلبية عن ما قدمه لمدينة تارودانت، كان جوابه: درتي تارودانت انت من سولهم في تارودانت. لا بغينا نسمعوا. لا سولهم في تارودانت. لا نحتاج حمله انتخابية نقول لك اش درت لتارودانت دابا، سولهم هما. انا لا، انت شي درت لتارودانت، عرفت اش درت انا لتارودانت؟ شنو اللي انت عرفت؟ انا تارودانت عرفت. جريدة كابريس انتقلت لوسط المدينة وسألت العديد من سكانها حول الوضع الحالي للمدينة، فكان جوابهم: لا أردن والو ما ديون، ما أردن والو. الناس القدام احسن من هادو. لا ما كاين والو، ما كاين والو. ناعسه بجديا بكليا، ناعسه مزيان نيت ماشي. وكتعاني من السبيطار نيت، دروك نيت من السبيطار حتى هو السبيطار نيت دروك نيت. كتمشي كتلقى واحد الطبيب هو اللي كيكون فيه، وكاع ما كيدوها فيك. كتجيب المريض للسبيطار وحتى واحد كاع ما يداها فيك حتى واحد، وتقلب على هنا وتقلب هنا وذلك، تشد النوبة وتمشي تدفع عليهم الاوراق ديال سميتو ديالك، ويقول لك شد ال rendez-vous، يعطيوك 3 شهور و4 شهور وما كاين شيء. انا براسي تبعت معاهم حتى عييت وما داروا معايا والو، على القواطر درت التحاليل، درت كلشي، جميع المسائل عندي دروك نيت، وقال لك تنفرحوا ليك، ودرت البناج ودرت كلشي في داك السبيطار ديال تارودانت، قال لك تنفرحوا ليك وما كاين شيء دروك نيت. انا براسي ماشي كاع حتى واحد. غنطلبوا الله تعالى لا يوفق الجميع ويهديهم ويرد البال لتارودانت. 3 سنين مازال ما شفنا والو من هذا الحزب ديال الاصالة والمعاصرة، مازال ما شفنا منه والو، مازال ما شفنا منه والو. هذا الحزب هذا 3 سنين هذه باقي ما بان فيها والو. تارودانت لا، تارودانت مهمش، خاصنا معامل، خاصنا باش نقول لك معامل زينات، الناس فين تخدم، فين تشغل الناس، فين تشتغل. ما الناس هنا جالسين بالقهاوي وجالسين ما خدامين ما ردامين. العيالات دابا خدامين احسن من الرجال، العيالات خدامين في ال ferme والرجال جالسين. يلاه شي ferme صغار هما اللي خدامين فيهم الناس، اللي شفتو كيتباع تيزنيت ولاد عميرة. تارودانت مهمش صافي، تارودانت تهميش، تهميش ديال المعقول. واش بغيت نقول لك، هاد 3 سنين هادي ما شفنا والو، هاد 3 سنين والو، داكشي كما كان هو باقي، ما تزاد فيها تارودانت والو، ديما تارودانت رجع الله، ما عمرنا شفنا شي حاجة في المستوى تزادت في تارودانت شي حاجة. شحال من واحد تيهضروا على تارودانت بزاف، حيت ما عمرها تزاد فيها شي مشاريع، ديما الناس تيطلبوا مساكن، كلشي الشباب مساكن ضايعين. واحد المشاريع فاش مسكين تيضربوا لك 10 شهور تيخرجوهم صافي، ما لقاوش شي مشاريع اخرين، تيجيو تارودانت تيحوزوا عليهم لبلايص اخرين، تيخلوا تارودانت بوحدها مسكين. ديما تارودانت ديما راجعه اللور، شحال من وحدين دخلوا لها تيرجعوا اللور، ما عمرها تزاد فيها شي حاجة. هادشي تنطلبوا شي مشاريع يدخلوا تارودانت باش الشباب ديالنا ضايعين، وتنطلبوا المحطة والسبيطارات، هادشي ما كاين، تنطلبوا تارودانت. ديال 3 سنين هادي دابا القضية تارودانت وكرجعت اللور، ما هي مازالت لا قدامنا. انت تشوفني بحال الصحة القضية والو واقفة الدعوة، بحال المحطة، بحال ما كاين فين يخدم الشباب، وزين واحد ما كافيش، تيخدموا الشباب واحد المدة كيضرب contrat تيخرج صافي، ما عنده فين يمشي. الفلاحة بغا يخرج فلاحة 1600 ما كاين ما يدار. انت تشوفني في الشتا ما كاينه، ما كاين شيء، وانت تشوف ما كاين متنفسات فين يمشوا الناس. العائلات تبي تخرج عمالين الدار بحال هكا تجيب لهم شي دويره، ما كاين فين. انت تشوف بتجيبهم لهاد البحر تاع تارودانت، شوف الحالة تاعتو كيفاش دايرة، ما كاينه حتى التنقية باش يبدلوا ليه الماء على ربي. هاد 3 ايام 3 ايام ما واحد تيدوز به الصيف كامل هنايا، الخنز ما تقد كاع تريح هنايا. زيدها على الزبل المزبله تاع المدينة، تيلمو داكشي تينوضو تيحرقوه، تيجي الدخان للمدينة هنايا تيكرفس بنادم. زيدها على هاد المشاريع اللي كاينه يد هنا وما خدامين فيها سميتو، بالليل تتلقى واحد الريحة كاع ما تقد بحال تا من اخر كاع وشنيوله والدراري الصغار والامراض. تارودانت غادي راجعه هي اللور، هي ما عمرها تزيد لقدام. حنا تنقولوا هاد الجماعة هاد الناس مزيانين، هاد الاخرين بغا يكونوا مزيانين، قلنا كاع زعما هاد ولد البلاد اللي قال لك سول الشعب يقول لك اش كاين، ما كاين شي فينا. هو بعدا هو ما عمرنا شفناه هنايا. هادشي هادوك الاخرين اللي المهم هادوك الاخرين اللي حاكمين حتى هما هنايا، اش محاكمين حد ما حاكم الله هو اللي حاكم. هي ناضو قدو الاحياء ديالهم هما دايرين شي احياء اخرين، قال لك الشطر الثاني والشطر الثالث، ما كاين لا شطر الثاني لا شطر الثالث. لا جبتي دروس المدينة تتلقى القضية كاع محفره، الطرقان اشراك ترمقلات، ما كاين لا صرف صحي لا طرقان مقادين لا والو. انت تشوف الصور داك النهار جا الزنزال، ما كاينه لا عناية لا والو، نظر ضروري شي سميطات زعما راه صوبنا الميزانية فين مشات الله اعلم. هادشي وكان تارودانت غادية هي رجع اللور. هادشي ما عمرنا شفناها زايدة لقدام. الجماعة اللي جات ما تدير خدمتها، تيقولوا بينا نديرو بينا نفعلو، تيبداو دوك الايامات الاولين، اش من الايامات الاولين، الايامات الاخرين حتى تيقربوا الانتخابات الثانية اللي تينوضوا راه زعما نقادو تنصاوبو، وفي الاخر ما تتلقى شي. هذا ما كاين تارودانت وكان راجع اللور ودار المعلم. لينا حنا شي واحد ينوض بها، والناس تا هما الله يهجهم مساكن، راه ما كاين اللي يهضر، ما كاين اللي يقول لك شحال في الساعة، ما كاينه محاسبه. هذا اللي كاين، حنا بغينا نشوفوا محاسبه تاع هاد الحصيلة نيت هاد 3 سنين، يجلسوا معنا نيت الطبلة ونشوفوهم اش دايرين. هذا ما كاين ودار المعلم. الله يهدي ما خلق، الله يدير شي تاويل تاع الخير.